साइड हो जाए यार। हमारे मोहतरम की खिदमत में इस्तक़बालिया कलिमात पेश करने की सआदत हासिल कर रहा हूँ। आप तमाम दोस्तों की तरफ से, जामिया की तरफ से, अहले पाकिस्तान की तरफ से मेहमान मोहतरम की खिदमत में हम उन्हें खुशामदीद पेश करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिल अंबिया'i व अशरफिल मुरसलीन नबिय्यिना व क़ुदवतिना व इमामिना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। ज़ैफ़ना करीम फ़ज़ीलतुश शेख महमूद शहाब अनवर इमामुल क़ुर्रा व सफ़ीर जमहूरियत मिस्र अल-अरबिया वल अज़हर शरीफ मुरहिबु बिकुम पाकिस्तान हुकूमतन व शअबन अर्द अस्सलाम वल इस्लाम व अर्द अल-मुहब्बत वल बिआम अर्द अल-इल्म वल उलमा व अर्द अल-मवद्दत वल इखा व नुरहिबु बिकुम في هذه الليلة المباركة جامعة قاسم العلوم أساتذة وعلماء ومشايخ وطلابا ومنسوبين ومحبين. ضيفنا العظيم، إن لباكستان حكومة وشعبا علاقات ودية مع دولة شقيقة جمهورية مصر العربية، أرض الحضارات وأرض الإسلام وأرض القراء وأرض الإمام الشاطبي وأرض الأزهر الشريف. لقد زار باكستان عام 1973 وفد رفيع المستوى من الأزهر الشريف برئاسة الشيخ محمد الفحام شيخ الأزهر رحمه الله، وزار الوفد والدي شيخ الإسلام مفتي محمود رحمه الله مفتي أعظم باكستان وشيخ الحديث في هذه الجامعة العريقة ومؤسس وفاق المدارس العربية في باكستان، وحينما كان حاكما لإقليم خيبر پختونخوا. وأنا حضرت بعض لقاءات هذه الزيارة ولا زالت ذكرياتها العطرة عالقة بذهني. وقبل ذلك عام 1967 أقيم مؤتمر اتحاد قراء العالم في باكستان، ومثل جمهورية مصر العربية وفد من مشايخ القراء وأساطين الإقراء، وعلى رأسهم الشيخ محمود خليل الحصي والشيخ محمد صلاح الدين والشيخ عبد الباسط عبد الصمد رحمهم الله أجمعين. وزار الوفد ورحب بهم والدي رحمه الله بكلمة ترحيبية في أمسية قرآنية عطرة في قلعة قديمة بملتان الذي أناخ عليه محمد بن قاسم الفاتح لبلاد السند وملتان. وكما زار والدي رحمه الله مع ثلة من العلماء جمهورية مصر العربية، وشارك في عدة مؤتمرات بدعوة من حكومة مصر والأزهر الشريف، والتقى بالرئيس جمال عبد الناصر رحمه الله وبعلماء الأزهر الشريف والأدباء والمفكرين. وأنتم اليوم بزيارتكم الميمونة تحيون ذكرى أسلافكم وتمشون على خطاهم وتوثقون أواصر المودة وأخوة الإيمان والقرآن. ضيفنا الكريم، إن آلاف المدارس العربية والمعاهد القرآنية تحت نظام وفاق المدارس العربية وتحت مظلة جمعية علماء الإسلام باكستان التي أسسها والدي رحمه الله مع نخبة من العلماء الربانيين، تخدم العلوم الشرعية والعلوم القرآنية، ويدرس فيها ما يقارب 3 ملايين طالب وطالبة في جميع أنحاء باكستان،
وبعد تخرجهم يخدمون الإسلام ويدعون إلى الله على بصيرة في جميع أرجاء العالم وأقطارها. ونحن اليوم نقود المسيرة على بينة وهدى، فمرحبا بكم مرة أخرى في رحاب هذه الجامعة، وشكرا لكم على تلبية الدعوة. حللتم أهلا ونزلتم سهلا بين أهلكم ومحبيكم، وكتب الله خطواتكم وسجلها في ميزان حسناتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله.